إذاعة شباب من تونس. عسلامة، مرحبا بكم tout le monde على موجة إذاعة الشباب. كالعادة Music Box تستدعى les DJ باش يجيو بحذانا لإذاعة الشباب. ما تنساوش ديما باش تتفرجوا على اليوتيوب، ال chaîne تاعنا Radio Jeune Tunisie، bien sûr la chaîne اللي يلعبوا فيها les DJ live bien sûr. معنا دي جي جانا من سوسة. عسلامة سي معز، اهلا سوسة. صحيح. من سوسة، من سوسة. اخر مرة جيت سوسة. قداش عندك؟ ما عنديش برشا، عندي تو جمعتين. اما لا، تعديت برك، تعديت. هو اللي كلمني المرة الجاية. تعديت برك، تعديت خاطر ماشي لجرجيس. ايوا. Alors معنا دي جي اسمه عزيز. عزيز زعق. عزيز. عزيز زعق من قصر هلال. عزيز. اصيل قصر هلال، عزيز زعق. زعق، voilà، زعق اصيل قصر هلال، voilà. مرحبا بك encore. بك، عايشك. في إذاعة الشباب. Alors تعطينا ال début نتاعك، كيفاش بديت الموسيقى، كيفاش جاتك باش تولي DJ tu vois؟ Bon. اغزر معناتها انا راني معناتها ما نحكيوش في des détails، معناتها نحكيو grosso modo شنو هي. juste تعريف بال DJ tu vois، معناتها المسيرة نتاعو tu vois، فهمت؟ هي بدت الحكاية ملي صغير، بدت ب recherche تاع موزيكا، juste recherche. معناتها في الاول تغرمت بالفكرة اللي نلوج على غناء، عرفت اللي كل نهار نخصص من وقتي ساعة ساعتين juste باش نلوج على غناء، وهذيك لقيت فيها plaisir. من وقتها عديت سنين هكا الى ان بديت نشوف شنو نجم نعمل اخر غير ال recherche في الموزيكا، كيفاش نجم manipuler ها. هي وقتها صغير برشا، نتاع 11 12 13 عام، الى ان اكتشفت اللي خالي يسكن برا هو دي جي زاد، donc وقتها جاب لي اول contrôleur نتاعي، ووقتها بديت، وقتها زدت تغرمت كي ولا عندي حاجة ملموسه. خالك bien sûr باش يلعب بالليل معانا. خالك وين كان يسكن معناتها؟ فرنسا. في فرنسا. C'est bien، c'est bien، c'est bien. Donc وقتها زدت تغرمت بها الحاجة وكي وليت ن pratiquer فيها اكثر. من بعد قعدت كل غرام، juste هواية كلي ما بيناتني وصحابي وحدي، الى ان عامين التالي قلت جاني برشا feedback اللي هو positif نتاع صحابي، علاش ما t'évoluer هاش حاجه. الاصحاب يشجعوا. بالضبط. يشجعوا، يقول لك علاش ما تعملش هكا، علاش ما تعملش هكا. Bon، ça dépend، هو كل واحد راهو ça c'est الاختصاص. Bon، ça c'est وقت يقول لك علاش ما تعملش هكا، bon تلقاك ما ولا pas تحب تسمع وتحب. بالضبط. كل واحد وكيفاش. وقتها كملت دخلت في ال production، كي دخلت في ال production هاي قلت وقيت عملت اول ثلاثة تراكات اللي هو EP، اما هبطتهم singles، ما هبطتوش ك EP. اول ما هبطت قلت c'est bon، هذه هي الحاجة اللي نحب نكمل فيها. Bon، هما ال production و DJ راهو sont différents. صحيح، اما في الاخر musique تقعد كلها موزيكا، كلها نفس feeling، énergie، فهمت؟ وفي الاخر باش تتذكر تراكاتك اللي هي فيها sentiment، حاجة اخرى جمله. اكيد. وهكذا المسيرة بدات وهي قاعدة تتواصل. وان شاء الله. قداش عندك تو؟ ثم 10 سنين، 10 سنين، ثم 10 سنين. Bon، le temps passe. صحيح. الواحد يلقى روحه ساعة عامل عنده 15 سنة. عادي جدا. انا عامل 35 سنة. ما شاء الله. Bon، j'ai débuté عمري صغير برشا زاد. Bon، كنا les boums. صحيح، وفي وقتكم اصعب من وقتنا برشا، ال recherche صعيب. فهمت، وكنت bon ça fait اول ديسكوتيك نخدم فيها عمري 17 سنة. C'est bien، c'est bien. خدمت في الحمامات، ça a été bon un début هكا تجربه، اما بعد presque معناتها à l'âge de 23 24. Nice nice. دخلت في Nice nice. ومن وقتها ملي تدخل ما عادش تنجم تخرج. لا، ça y est، تو عندي تو presque سنين ان شاء الله. اذا دخلت في الموسيقى مع ça y est ما عادش تنجم تخرج، تولي نفس. ما عادش نجم، مستحيل. انا المراة المركب نتحارب معاها، تقول لي مش تبطل، مش تبطل. Impossible. هذيك خدمتي. هذيك خدمتي وغرامي. وغرامي. صحيح. حسيلو bon، ما نعرفش انا توا انت تخدم في الحالة في سوسة معناتها؟ في سوسة. في lounge ولا في boîte ولا في؟ باه، bon يعني خدمتي خاطيه الموزيكا جملة، الخدمة العادية خاطيه جملة. نخدم في l'aviation، donc حاجة خاطر. c'est bien، c'est bien. اما donc في كيما نقولوا les week-ends هكا فما gigات، نخدم des gigs، مانيش résident في حتى بلاصه. اي فهمتك، معناتها bon تخدم كيما نقولوا مرة في القدر في الجمعه. بالضبط، مرة في الجمعه، بالضبط بالضبط. معناتها عبارة extra. بالضبط بالضبط. فهمت. bon فما برشا جاوني حتى des docteurs، معناتها جاوني طبيب تلقاها. Bon عامل ال casque شيء، فهمت. فما beaucoup de معناتها bon انا راه معناتها توا ال DJing انا في تونس مش قاعد ماشي بالضبط. علاش؟ كيفاش؟ معناتها الاكثرية البلايص اللي لازمهم تخدم فيهم DJ وتسمع موزيكا وتعمل كل شيء ولا يخدموا اشك بشك. صحيح، اما في نفس الوقت ال mouvement تحسنت برشا في تونس على السنين اللي فاتت. قبل كانت حاجة ياسر underground، اللي هما اربع كعبات، كعبتين وكعب يسمعوا. زاد سامحني، زاد boîte تجيب فيها rappeur، تجيب فيها DJ. Concept، mais c'est pas ça. معناتها انا هكا راه معناتها boîte لازم تخدم، معناتها تخدم musique électronique، معناتها musique معناتها. صحيح ومش صحيح، انت وال thème تاع night club. فما night clubs بالرسمي تحس ال thème تاعهم اللي هو ما يقبلش اللي هو شي تخدم فيه راب ولا سواري حاجة اخرى، تحسه مبني مصنوع لل électronique. برشا برشا تو ال boîteات presque في تونس. صحيح. كلهم هكاك. صحيح. فهمت. Les cabarets، cabaret cabaret يخدم كباريه، ماهيش ما تنجمش. تنجمش تمشي حاجة اخرى. ال boîte لازمك تخدمها boîte. صحيح. اما في نفس الوقت نشوف فما mouvement كبيرة نتاع festivalات اللي هي تحسنت برشا برشا، اسامي كبار اللي ما كناش نتصوروا يجي لتونس جاو ولعبوا، فهمت. وصوره نتاع تونس في العالم، معناها في شمال افريقيا، معناتها رانا خادمين événementات من اقوى ما تلقى في شمال افريقيا، وجونا من اكبر الاسامي الموجوده، donc فما تحسن، فهمت. فما تحسن بشوية بشويه، خاطر اسمعني، bon باش تفرض الموزيكا، تفرض الواحد، c'est un peu difficile. صحيح. بلاد اسلاميه. صحيح. كل شيء، donc معناتها c'est pas la même chose كي في فرنسا ولا في المانيا ولا في قاعد، معناتها تخدم عادي، معناتها اي عادي. صحيح. كل شيء، خاطر الموزيكا نتاعهم. oui. ما فماش، تلقاش ما يجيش واحد يطلب لك غنايه شك بشك ودرا شنو. اي صحيح، ما عندهمش منها المشكلة هذيك الحقيقه. والله انا نتصور روحي راني خدمت في فرنسا ولا في المانيا، راني خاطر هنا في تونس bon à la rigueur معناتها تنجم تخدم حاجة ساعة ما تلقاش روحك في بلايص، في بلايص ما تلقاش روحك. صحيح. يقول لك اخويا انا نحب العربي. Logique logique. ال public نتاعنا مازال ماهيش حاجة mainstream لدرجه، donc ال community نتاع ال électronique مازال صغيرة شويه. صغيرة صغيره. اللي هي ما ماكش تلقاها في البلايص الكل وماهيش متوفره، donc اي فما برشا événementات، فما برشا برشا خدمه، فما ان شاء الله ان شاء الله ال début يبدا باهي. ان شاء الله ان شاء الله. الناس الكل تبدا تخدم على رواحها وواحد، فهمت. و bon معناتها يستعرفوا بالموسيقى توا، par exemple تمشي تاخذ carte pro، كيف carte pro عندها حتى معناتها ما تنجم عبارة تحطها تصويره. صحيح، اوكي، ورقة تحتك هكا. Pourtant carte pro عندها قيمة في بلايص اخرين، فهمت. لما تجي تستعملها كان باش تخرج برا ولا باش تخرج ولا باش تعمل événement ولا باش تستي حاجه. معناتها فما برشا حاجات يلزمهم il faut la rénover، برشا حاجات، فهمت. Oui. حسيلو نشكرك على عايشك سي معز، merci beaucoup على الاستضافه. المستمعين نتاعك. ان شاء الله. شنو؟ المستمعين نتاعك ايش تقول لهم؟ Enjoy ال set، ان شاء الله يعجبكم و see you next time ان شاء الله. Allez، à tout à l'heure، نقعدوا مع ال set نتاع دي جي عزيز وراجعين بعد شوي. ميرسي. اوكي. إذاعة شباب من تونس. 6 million ways to die. I wanna take you on a journey deep into the wonderland. Take a ride in my spaceship. Follow me, hold my hand. I wanna take you on a journey deep into the wonderland. Take a ride in my spaceship. Follow me, hold my hand. I wanna take you on a journey deep into the wonderland. Take a ride in my spaceship. Follow me, hold my hand. I wanna take you on a journey deep into the wonderland. Take a ride in my spaceship. Follow me, hold my hand. I wanna take you on a journey deep into the wonderland. Take a ride in my spaceship. Follow me, hold my hand. Hold my hand. I wanna take you on a journey deep into the wonderland. Take a ride in my spaceship. Follow me, hold my hand. I wanna take you on a journey deep into the wonderland. Take a ride in my spaceship. Follow me, hold my hand. I wanna take you on a journey deep into the wonderland. Take a ride in my spaceship. Follow me, hold my hand. I wanna take you on a journey deep into the wonderland. Take a ride in my spaceship. Follow me, hold my hand. The jasmine in my mind, and only your love comforts me every moment, all the time. Your love is like a summer breeze, blowing the jasmine in my mind, and only your love comforts me every moment, all the time. Is it wrong that the message in the music is to make you feel so strong? Relax your body. Come on and let your body move. It's time to get into the groove. Your body. Come on and let your body move. You can think to yourself. Is it right or is it wrong? That the message in the music to yourself is to make you feel so strong. Relax your body. Come on and let your body move. So strong. It's time to get into the groove. Your body. Come on and let your body move. Your body move. You can think to yourself. Is it right or is it wrong? That the message in the music itself is to make you feel so strong. Relax your body. Come on and let your body move. So strong. It's time to get into the groove. Your body. Come on and let your body move. Your body move. You can think to yourself. Is it right or is it wrong? That the message in the music itself is to make you feel so strong. Relax your body. So strong. Come on and let your body move. Relax your body. It's time to get into the groove and let your body move. Come on and let your body move. Get into the message in the music. Let your body move. Relax, relax, and get into the groove. Let your body move. Relax, relax, and get into the groove. You're so good. You're so good. إذاعة شباب من تونس.